السلام عليكم يا سي المير، نوجه لك كلمة. راني من بوروبا وترعرعنا في بوروبا وزدنا في بوروبا. المهم الزبل رانا حطينا واش كاين في حي الجبل من تراكمات نتاع الاوساخ، وانت دائما تخدم المنطقة تاع côté تاع les GECO. Les GECO ça existe هنا وهنا منذ السبعينات برك اللي كانت، و la montagne ça existe depuis des cinquantaines d'années ولا soixantaine d'années. Alors تروح تقوم ب les GECO تنظف فيها. بوروبا ماشي les GECO، بوروبا ماشي la mairie، بوروبا كاينه route nationale il faut تعقب عليها تشوفها تفقد. jamais شفناك تزور هكذا وتشوف. Alors هذا النداء ليك parce que الناس فوطاو عليك، راك شفت الاوساخ اللي كاينين، الاهمال اللي راهو واجد في حي الجبل، وين راهم يروحوا الدراهم تاع النظافة. Alors الناس راهم يبوزيو la question. الجهة التحتانيه كان قادوس مكسر وين الاطفال تاع الابتدائي يروحوا، وهضرت معاك déjà على المزبله اللي موجودة فوق متوسطه زاهيه حميطوش وجاية في الابتدائية. وزيد هذه المرة القادوس اللي جهة المدرسة الابتدائية تاع قويزي السعيد و8 ماي. وزيد درك راني وريت لك باللي كاين الزبل اللي رانا عايشين فيه، وعلى بالك باللي حي الجبل هي بؤر التوتر، وكان déclenché هنايا راهي تولي عليك حاجة ماشي مليحة. انا ماذا بيا فكر مليح وعاود دير la visite، على خاطر الناس راهم انتخبوك. كون au moins افحل ونحينا هذا الزبل. سلام.